رحنا. لا زوج واحد حفرته. ايه معنا. يعني شوية باش ما نحكمش. همل تعال شوية تعال شوية ثورة ثورة ثاني كمل كمل هذا كملها عيني هو كملها عيني. عطيني ولدي نحفر. بعد نشد لاباري وانت انا غسل الشراب اليوم انا غسل الشراب. اليوم الجمعية الولائية للدفاع عن مصالح مستعملي المياه وحماية البيئة تقوم بحملة تشهير داخل المركز الجامعي لولاية، لا داخل الجامعة، داخل الجامعة لجامعة بالحاج بوشعيب لعين تيموشنت. وكما ترى الطلبة والأساتذة يغرسون أشجارا في محيط الجامعة، ولهم شكرا جزيلا على تلبية الدعوة. شكرا. هو حدا لهذا البلاد يتقدم عندي أنا. عبدور ولا بن حمد؟ هيا اركب خلينا نروحوا نقرعوا بنا في الكحل. دقيقة. اليوم سنة جديدة تاع الجامعة. أنا جينا اليوم باش نغرسوا واحد الشجرات إن شاء الله. الجامعة تاع ولاية عين تموشنت، جامعة جديدة اللي نسمي على أحمد بوشعيب، أنا نغرسوا بها الشجرة. واليوم راك تشوف جماعة راهم يغرسوا بمناسبة الترقية، بمناسبة الترقية اليوم أنا نغرسوا الشجرات هكا. تشوف جماعة كانوا يغرسوا الشجرات نغرسوا بهم. في سبيل الله. وجماعة علامة معايا. الامين الولاية تاع المجاهدين، الامين الولاية تاع بعطوبي الحرب، الحاج مختار هذا معنا.